أهلا بكم مشاهدينا من جديد. أول فقرة النهاردة هنتكلم عن واحدة بتوصف بأنها من أجمل الدول في أوروبا، وموقعها يمكن مميز جدا في وسط أوروبا، وعلى يعني رغم أنها تعتبر دولة صغيرة من حيث المساحة ومن حيث التعداد السكاني، لكنها كانت دولة مؤثرة فيما يتعلق بالعلاقات الأوروبية، خاصة ما بين شرق أوروبا وغرب أوروبا. هنتكلم أكثر حوالين سلوفينيا مع السيدة أندريا ناراكس، وهي نائب رئيس البعثة الدبلوماسية السلوفينية بالقاهرة. It's really nice to have you with us today. Thank you very much. Thank you very much. وأيضا معنا السيدة سلوى، أيضا السيدة سلوى حجازي، وهي رئيس جمعية الصداقة المصرية السلوفينية، ويمكن هتفتح لنا لحد ما باب أو نافذة على الثقافة السلوفينية، خاصة أنها مصرية سلوفينية، يعني نص من سلوفينيا، الوالدة من سلوفينيا والأب مصري. أهلا بك معنا. أهلا بك. Mrs. Andrea Narkas, I would like to start with you because we have seen this video that really presented how Slovenia is really beautiful. So could you please tell us more about Slovenia with the respect to the location and also to history of Slovenia? Okay, let me start by saying that Slovenia is really nice country. It's located in the Central Europe, so somewhere between Italy, Austria and Hungary. It borders south to Croatia, so it has a bit of a sea. It has a lot of mountains, and it also has some very flat land called Pannonian land. So it's in a center of different geographical features that meet in Slovenia, which makes it rather I would say fascinating country. Some people call it a green jewel. Some people say it's a pearl in the middle of Europe. And one feature that is really significant for Slovenia is that it's a green country. So lots of forests, lots of green pastures, lots of water, which makes it probably interesting to people who come from rather deserted, desert areas and with lots of sun. So you said about the history of Slovenia. Well, it goes way back to the long time ago, but I would just point out it used to be part of Austro-Hungarian Empire. Later on, became independent, joined the kingdom of Serbs, Croatians and Slovenians, which was later named Yugoslavia. So it's probably mostly known by being part of former Yugoslavia. You're probably familiar with the leader of Yugoslavia, Tito. So we gained independence in 1991. Separated from Yugoslavia. It's been an independent country since then, and it's now member of the European Union. سألنا السيدة أندريا ناركاس يمكن تدينا بعض المعلومات يعني المبدئية عن سلوفينيا. فهي قالت أن سلوفينيا هي دولة في وسط أوروبا، بتقع ما بين هنغاريا وإيطاليا، ويمكن الموقع بتاعها هو موقع متميز جدا رغم أن هي دولة صغيرة، لكن فيها تنوع جغرافي بشكل كبير. فيها غزيرة بالموارد المائية، فيها جبال، فيها وديان، وبتعرف بالتأكيد بأنها دولة خضراء بشكل عام، هي مليئة بالغابات والوديان الخضراء. بتوصف كمان بأنها الجوهرة الخضراء أحيانا، أو أحيانا كمان توصف بأنها توصف بأنها جوهرة أو ربما يعني لؤلؤة خضراء. هي بتوصف بأنها دولة خضراء فيما يتعلق سواء بشكلها أنها فيها كثير من الخضار، أو حتى ممارساتها الاقتصادية والممارسات الصناعية فيها بشكل عام توصف أيضا بأنها خضراء تحافظ على البيئة. لو اتكلمنا على المستوى التاريخي فهي ليها تاريخ طويل، لكن ضيفتنا قررت أنها يمكن تذكر نبذتين عن التاريخ. أنها كانت في فترة من الأوقات دائما يعني كانت جزء من إمبراطورية ما أو جزء من تكتل سياسي ما. في فترة من الفترات كانت جزء من الإمبراطورية الهنغارية النمساوية، وبعد كده أصبحت جزء من يوغوسلافيا اللي كان بيحكمها يمكن سياسي شهير وهو تيتو. حصلت على استقلالها من يوغوسلافيا سنة 1991، ومنذ ذلك الوقت بدأت مسيرة يعني إعادة البناء كدولة سلوفينيا المستقلة، وهي حاليا جزء من الاتحاد الأوروبي.
أستاذة سلوى، يمكن كمان عايزة أتوقف عند واحد من أحدث الأشياء اللي استضافتها مصر، وكانت برعاية السفارة السلوفينيا، وهو معرض عن الليسي. قد إيه الليسي مهم بالنسبة للثقافة السلوفينية؟ لأنه من الواضح أنه المعرض ده يعني حط ملمح مهم جدا من هذه الثقافة. هو اللاسيه بصراحة حاجة مشهورة بيها سلوفينيا من سنة يعني المدرسة اللي بتعلم اللاسيه موجودة من سنة 1876. موجودة في منطقة اسمها أندريا. المنطقة ديت تقريبا كل الناس اللي هناك مفيش حد ما بيعرفش يعمل اللاسيه ده، بيتعلموه من هم صغيرين في مدارس، في المدرسة ديت يعني. وهم ليهم يعني زي تريد مارك، يعني اللاسيه اللي بيطلع من عندهم بيبقى معروف، يعني اللاسيه بتاع إدريا. وهو فن صعب جدا بس جميل جدا، وبيحتاج تركيز، وكل شكل بيحتاج طريقة معينة في الشغل. بيستخدموا مجموعة بكر مع بعض، كل حاجة بتتعمل يدوي. بياخد وقت طويل عشان يتعمل جزء صغير يعني منه. هو بيبدأ فقط بإبرة وخيط؟ لا، مفيش إبرة خالص. هو إزاي؟ احنا معانا فيديو المفروض بيوري ازاي هو بيشتغل. هو ببكر معين، وهي بتتحرك بالبكر بإيديها. في الآخر الشكل بيطلع بطريقة جميلة جدا يعني. ليه النوع من الفن ده بالذات اللي اخترتوا ان انتوا يعني تقدموا له معرض مخصوص، خاصة انك بترأسي الجمعية المصرية السلوفينية، ولما اخترتوا ان انتوا تقدموا حاجة من الثقافة السلوفينية اخترتوا النوع ده من الفنون تحديدا؟ لا، احنا قدمنا حاجات كتير قبل كده، يعني قبل كده كنا جبنا فرقة للفن الفولكلور في مصر، وترجمنا كتب. يعني مثلا في كتب معينة بتتكلم عن حاجات معينة هقول لحضرتك عليها. بس فن اللاسيه بالذات لانه يونيك، يعني فريد بالنسبه لسلوفينيا، وزي ما بقول لحضرتك هم مشهورين بيه جدا. فاحنا بنحاول دايما الاجيال الجديده تبقى عارفه الحاجات بتاعت يعني سلوفينيا نفسها، لان كان في جاليه كبيره سلوفينيه موجوده في مصر. زمان كان في سيدات كتير جم هنا وعاشوا في اسكندريه وعاشوا في القاهره. ده في القرن ال 19 في القرن تحديدا. ال19، وفي منهم ليهم لسه أحفاد موجودين هنا، وفي منهم يعني في جالية سلوفينية مصرية لازالت عايشة في مصر لحد موجودة. دلوقتي. بالظبط. واحنا عشان كده ترجمنا كتاب يحكي القصة ديت يعني. احنا معانا كتاب بالفعل هو باسم السكندريات. ايوه تمام. كلمينا عنه اكتر، ايه القصص اللي هنشوفها فيه؟ قصص 9 سيدات اللي هم كانوا بيجوا الاسكندرية أو القاهرة وعايشوا فيهم، فبيحكوا التجربة بتاعتهم. في منهم تجارب ناجحة جدا، وفي كملوا، في مثلا رجعوا تاني، في كانت تجارب مأساوية شوية. فهم 9 قصص. الظريف فيها انه بيحكوا ازاي بلدهم كانت، وازاي مصر لما جم مصر شافوا الهرم وشافوا الاسكندرية وشافوا. فكل اللي هم بيحكوه ده بيعتبر جزء من التاريخ يعني. شبه توثيق لما كانت مصر عليه في القرن ال 19، لان كان في وازاي كانت منهم حاضنة لجاليات كتير. بالظبط. وكان في منهم كمان كانوا بيشتغلوا كمدرسات للعيلة المالكة الوقت ده. يعني كانوا فربما هم شهداء ايضا على عصر هام يعني. بالظبط. وفي جزء يعني قصة منهم بتحكي حاجة زي كده يعني. نرجع لفن اللاسيه، و يعني كلمينا عنه اكتر، وخاصه انه هو بيعتبر يعني احنا اللي في ذهننا انه هذا النوع من الفنون هو فقط يصنع فيه مثلا منه المفارش، تصنع منه بعض المشغولات اليدويه اللي ممكن تتلبس، لكن هو عند سلوفينيا هو اكثر من ذلك فعلا. هو يعني مفارش، بيعملوا مفارش جميلة جدا طبعا. احنا معانا كمان فيديو هنستعرضه معاكم دلوقتي مشاهدينا يوضح اكتر كمان يعني شكل المعرض كان عامل ازاي، وازاي كمان بيتم صناعة هذه الحرفة. تمام. يعني هو في مثلا زي الحاجة اللي انا لابساها دي مثلا، ده نوع من الاكسسوارز يعني. هنتكلم عن المشغولات الذهبية، بس يا ريت حضرتك تعلق لنا على الفيديو ده تحديدا. اوكي. هو ده الشكل زي ما بقول لحضرتك، هي دلوقتي مثلا بتعمل شكل قلب. هي ماسكه كل البكر دوت، يعني بوبنز بنسميها. بتقدر هي
يعني تقرر اي خيط يروح فين حسب الشكل. يعني ودي الشكل حاجة- بيجي لذهنها او هي بتاخده من ذهنها لايديها وهي بتشتغل؟ لا هو موجود قدامها، يعني بتكون آه. رسماه ومحضراه، وهو بيبقى موجود قدامها كده زي ما حضرتك شايفه، وبتحط دبابيس كل ما تبقى عايزه دي تلف او تقنية تعمل. مختلفة عن دول كتير يعني. تقنيه مختلفه تماما، وبتعمل حاجات بديعه. يعني بصي حضرتك المفارش اللي موجوده، وشوفي حضرتك السرعه اللي هي بتشتغل بيها، وده يعتبر شكل سهل. يعني هي هنا يمكن مش مستعمله غير 8 منهم. في اشكال تانية ممكن يبقى فيها 16 حاجه و20 حاجه و30، وبتبقى صعبه جدا. وزي ما حضرتك شايفه بتستخدم ابره الكروشيه كل شويه عشان تنقل خيط او تعمل حاجه. بتصنع منه ايه؟ يعني ايه الاشياء اللي ممكن تصنع من هذا الفن؟ احنا اللي في ذهننا يمكن بعض المفارش او بعض الاشياء اللي ممكن تكون متعلقة بالنسيج، لكن ممكن يصنع منه ايه؟ في عندنا مثلا زي ما بقول لحضرتك كده، يعني شبه مجوهرات. هي بتتعمل فعلا من مواد، يعني مثلا الخيط بيبقى خيط مذهب. وبيستعملوا كمان احجار زي الشواروفسكي والحاجات ديت. وبيقدروا يحطوا حاجات. يا ريت لو الكاميرا ممكن تجيبها من ايد حضرتك. أنا يعني ممكن ده نوع من أقلعها. المجوهرات يصنع بنفس هذه التقنية، بنفس باللثة. التقنيه ديت بالظبط. معرفش زي حضرتك بتشوفي. يعني بنفس التقنية اللي هي بتشتغل بيها النسيج بالظبط. العادي تصنع منها هذه النوعيات من المجوهرات، ممكن من الذهب، من الفضة، من أي شكل من الأشكال، وتضاف بالظبط. لها الأحجار الكريمة. الخيط نفسه بيبقى يعني مطلي او كده، يعني مش ومن ضمن الحاجات طبعا ممكن يبقى فيه اطباق. الاطباق دي مثلا بيبقى جواها قطعه لاسيه، ممكن يبقى فيه صور، شال طبعا، او مفارش سفره، او حاجات كتير يعني. فطبعا هو فن جميل جدا بالتأكيد ومميز، ممكن يستخدم في أشياء مختلفة يعني. تمام. Mrs. Andrea, how the location of Slovenia affected the traditions and even the handicrafts of Slovenia? Oh yes, as I said, Slovenia lies in the Central Europe, in the crossroads of many cultures and influences, so that definitely had an impact on Slovenia. Maybe the most significant feature of that would be the food that you can taste in Slovenia, because we take something from the Italians, which are famous for their Mediterranean cuisine. We take something from the Germans or Austrians, I would say, from this more meaty part of Europe, famous for its, I don't know, cabbage or sausages. And then we have also something from Hungary, which also brought its goulash or things like that. So it's you can taste all sorts of things in Slovenia, and it's also a very renowned wine country. With following also the traditions of the Italian Roman Empire, even in the history. So it's a very interesting mix of tastes that you can enjoy in Slovenia. سألناها كمان لأي حد، يعني موقع سلوفينيا في وسط أوروبا وعلى مفارق الكثير من الطرق يعني الرئيسية اللي بتوصل أوروبا الشرقية بأوروبا الغربية، لأي حد ده بيأثر كمان على الحرف التقليدية وعلى طبيعة العادات والتقاليد داخل سلوفينيا. فقالت إنه ده مؤثر بشكل كبير، رغم إن سلوفينيا دولة صغيرة لكنها بتقع ما بين عدد من الدول الهامة جدا واللي بتحمل ثقافات كبيرة في أوروبا. متأثرة بشكل كبير خاصة في المطبخ فيما يتعلق بالمطبخ الإيطالي. طعم الأكل في سلوفينيا يمكن متأثر بالمطبخ الإيطالي، متأثر بمطبخ البحر الأبيض المتوسط، وفي نفس الوقت كمان متأثر لحد كبير بالمطبخ اللي بتظهر فيه اللحوم بشكل مكثف زي الألماني مثلا على سبيل المثال. وأيضا الجانب الشرقي متأثر لحد ما ببعض الأكلات اللي بيدخل فيها ربما العجين زي الجلاش على سبيل المثال. وعلشان كده نقدر نقول ان سلوفينيا هي في مفترق الطرق ما بين ثقافات مختلفة دخلت جوه سلوفينيا وانصهرت فيها وقدرت انها تقدم حاجة جديدة داخل سلوفينيا للزائر لسلوفينيا. أستاذة سلوى، يمكن حضرتك تقدري تكلمينا أكثر عن طبيعة الثقافة كمصرية سلوفينية، طبيعة الثقافة وإيه الأشياء اللي متشابهة وإيه الأشياء اللي ربما الغريبة شوية ما بين الثقافتين؟
لا، هو التشابه، في تشابه كبير ان هم يعني شعوب بتحب الحياة العائلية مش زي عندنا مثلا. في عندهم ارتباط بالأرض جامد برضو زينا. بيحبوا بلدهم، بيحبوا الأرض. في اختلافات طبعا، زي مثلا هم بيحبوا الهدوء والطبيعة، واحنا بنحب نبقى دايما يعني في صخب. الصخب والحياة اللي هي دايما فيها يعني الأصدقاء والمعارف والبتاع، لكن هم يمكن أكتر على الهدوء، ميالين للهدوء. هم دولة فعلا بتحافظ على البيئة بشكل رهيب، منظمين جدا، بيحبوا النظام في كل حاجة. وطبعا احنا عندنا في مصر يا ريت نقدر نوصل لموضوع البيئة دوت، لأنه احنا بلدنا برضو جميلة جدا وفيها حاجات كتير جميلة. هم نفسهم بيحبوا لما بيجوا مصر، ودي حاجة احنا بنحاول نشجع فيها السياحة، ان دايما نحاول نشجع الناس انهم يجوا عن طريق الجمعيه بتاعتنا، يعني ان مش بيجوا مش احنا اللي بنجيبهم يعني، بس قصدي ان احنا بنشجع السياحه لمصر. وهم فعلا بيحبوا الشواطئ بتاعتنا وبيحبوا الدفا اللي عندنا والنيل. حجم السياحة اللي بتخرج من سلوفينيا تقريبا لمصر قد ايه؟ هي سلوفينيا نفسها مش بلد كبيرة، ومع ذلك هتلاقيهم يعني يمكن كل الشعب السلوفيني أو 90% منه مثلا أكيد جه الغردقة مرة مثلا. فهم فعلا بيحبوا الشواطئ بتاعتنا جدا، غردقة، شرم كده يعني. لو اتكلمنا عن العكس، كم لأي حد من الشرق الأوسط بشكل عام مش فقط أو من المنطقة العربية بيزوروا سلوفينيا؟ ابتدى يبقى فيه كتير يعني على الكام سنة اللي فاتوا دول. ناس كتير ابتدت تطلع سلوفينيا كسياحة، وابتدوا هم كمان يعملوا رحلات لدول يعني من دول الخليج لسلوفينيا. فابتدى فعلا مؤخرا تلاقي ابتدوا سياحة، يكتشفوها يعني. ايوه سياحة كتير فعلا. Miss Andrea, I would like also to talk about tourism in Slovenia, because the Guardian said that Slovenia is a hidden gem, the hidden gem of Europe. Also, Washington Post said once war-torn Slovenia has become a green retreat. So could you please tell us more about what Slovenia has to offer when it comes to tourism? Well, Slovenia has lots to offer. As I was saying before, we had the sea, which you also have here in Egypt, so that maybe it's not of particular interest. But there are several places that are really renowned and famous, I would say. One of them is Lake Bled, which is famous for its small island in the middle with a church on it. So this is a feature that you would see in every postcard and in every promotional material for Slovenia. So this is one of the features, but it's not the only one. We also have places that are of interest, I would say, for young active people. You can go hiking, you can go cycling, you can go paragliding. I mean, we offer all sorts of adventurous activities, but it's also, I would say, very suitable for people who want some peace and quiet. Slovenia is a small country, but it has very, I would say, serene places where people can find a retreat from loud and busy towns or cities around the world. So and just totally different from totally here. different from, I would say, from Cairo, for example. You can find a quiet place in a farm, maybe get engaged in the farm work, spend some time away from bustle and hustle of big cities. Mountaineering is also very popular in Slovenia, and during the winter, of course, skiing is one of the most popular sports, which also tourists that come from abroad enjoy very much in Slovenia. كمان سألنا ضيفتنا عن يمكن بعض ما يمكن أن تقدمه سلوفينيا، ما تملكه لتقدمه للزائر، فقالت أنه رغم سلوفينيا بالفعل بلد صغيرة، لكن سلوفينيا عندها كتير جدا أنها تقدمه للزائر، وخاصة أنه المنتج السياحي. الجمعية اللي حضرتك بتروسيها اللي هي الجمعية المصرية لسلوفينيا، إيه طبيعة الأنشطة اللي هي بتقدمها؟ هي فكرة الجمعية أصلا ابتدت علشان نقوي العلاقات بين مصر وسلوفينيا
من الناحية الاجتماعية، وعشان أبناء الجالية يبقوا يعني مرتبطين أكتر بسلوفينيا اللي هم عايشين هنا، وإن احنا كمان الثقافة نفسها ما تضيعش. يعني مثلا احنا في الجمعية بنقدم دروس للغة السلوفينية، لأن هي لغة يعني هي لغة غنية سلافية من أصول سلافية، ولغة غنية وعاملة زي العربي كده، فيها صعبة إعراب ولا وفيها سهلة؟ حاجات صعبة جدا وفيها إعراب وفيها حاجات كتير زينا تقريبا. يعني نهايات الكلام بتتغير حسب موقعها، متحركة يعني. متحركة بالظبط. فيعني عشان ما تضيعش اللغة، لأن في أجيال بتتكلم اللغة لكن ما تعرفش قواعدها مثلا أو بتتكلمهاش كويس. بعدين من ضمن الحاجات طبعا ان احنا استضفنا زي ما قلت لحضرتك مثلا فرقة للفولكلور، وعملناها في مسرح الهناجر في الأوبرا، وبنعمل أنشطة مختلفة بقى. يعني هتكون حاجات زي مثلا المعرض ده، زي ترجمة الكتاب ده بالنسبة لنا كتاب مهم، كاتبة سلوفينية دارينكا كوزنتس. هي بتتكلم عن الحكايات ديت، يعني هي تعتبر حكايات ناس فعلا جت وقعدت. فكان الكتاب بالنسبة لنا انترستنج جدا، يعني مهم جدا. ترجمناه الأول للغة الإنجليزية عشان صعب نترجمه على العربي على طول، وبنفكر نترجمه للغة العربية كمان. الترجمة من اللغة السلوفينية للغة العربية بشكل مباشر سهلة ولا دائما موجودة. بنعتمد على لغة وسيط؟ لا، موجودة في بعض الناس ممكن تقوم بده فعلا. بس احنا بالنسبة لنا كجمعية يعني كانت أسهل وأرخص إن احنا نعملها الأول للغة إنجلش. الإنجليزية. أيوه بالظبط، بس موجود يعني. لو الكتاب ده تحديدا تحدثنا عنه، ايه ابرز الحاجات اللي لفتت نظرك في هذه القصص في الحديث عن سلوفينيا وعن مصر؟ يعني كيف كانت سلوفينيا وكيف كانت مصر في هذه الحقبة، خاصة انه اغلب هؤلاء السيدات هم عاشوا في القرن ال19 تقريبا. بالظبط. هو الفكرة ان كان الوقت ده كان فيه مشاكل كتير في وسط اوروبا، اللي هي الفترة اللي ما بين الحروب وقبل كده بشوية كمان. كانت مشاكل اقتصادية، وزي ما حكت وأمنية. يعني زي ما حكيت لك قبل كده انه كانت تبع الأوسترا اللي هي النمساوية، الإمبراطورية الإمبراطورية النمساوية. النمساوية. فطبعا على بال ما انفصلوا من هنا ودخلوا في حاجات تانية، وكان في مشاكل بقى الحروب وكده يعني، فناس كتير اتأثرت. وكان في حالة نزوح يعني. مش نزوح بالمعنى المفهوم، هم السيدات اللي جم، لأن الرجال معظمهم كان قاعد بيحمي الأرض أو كان في الجيش أو كان منخرط في الحروب. بيحارب بالظبط أو كده. فالسيدات هم اللي جم عشان يحافظوا على العائلات وعلى الأرض، وعشان كده بقول لحضرتك هم يعني معتزين جدا بأرضهم وكده. فكان في حاجات كتير. عدد كبير من السكان في سلوفينيا مات في الحروب دي، يعني يعتبر 10% مثلا من السكان، فكانت برضو حاجات مأساة كده. إنسانية يعني. بالظبط. فهي الفكرة ان الكتاب بيقول انه التاريخ بيعمل كده من شعب لشعب، او من مكان لمكان، او من منطقة لمنطقة. والناس اللي جات كانوا على مختلف المستويات، يعني زي ما بقول لحضرتك كان في منهم مثلا فنان معماري مشهور بنى حاجات كتير جدا في مصر. يعني هو اللي عمل بنك مصر، وهو اللي عمل مش عارف مبنى وزارة الخارجية بتاعنا القديم الأولي، عمل حاجات كتير قوي. وكان في ناس مثلا اشتغلوا مع العيلة المالكة، فكانوا على كل المستويات وكل الطبقات. يمكن القصص اللي في الكتاب دوت زي ما بقول لحضرتك بتحكي من كله. يعني في ناس جم اشتغلوا مساعدة في المنازل لمجرد ان هم يقدروا يساعدوا عائلاتهم. فحسيت ان هو كتاب مهم يعني. فيما يتعلق بقى بالعلاقات المصرية السلوفينية، الجانب بتاعكم أو المحور بتاعكم بيكون في إيه تحديدا؟ احنا بنحاول من كل الطرق، يعني حاجات ثقافية، او ساعات كمان بنحاول نعمل اجتماعات. لو في حد من رجال الاعمال بيبقى انترستد بندعوه مثلا الاجتماعات بتاعتنا. بنحاول نعرف الطرفين على بعض، يعني اي حد يكون مهتم بسلوفينيا او العكس. Miss Andrea Narcas, how would you describe the bilateral relations between Egypt and Slovenia? Well, I would say that the relations between the two countries are very good.
I mean, we haven't had any problems with each other, and we are trying to build on our very good political relations to encourage and boost also the economic exchange and to boost the cultural and education and other fields. We've had several high-level visits between the two countries, starting in 2016 with the visit of our President Pahor here in Egypt. And the last visit that we had was the visit of our foreign minister here in Cairo in March this year. As I said, the political relations between the two countries are basically a background for developing other fields, and we hope that in a few years we will be able to show a more prominent economic exchange, for example. Egypt is very interested in Slovenia's investments here, but Slovenia is a rather small country, so it's not our primary goal to get investments here. We would much prefer to work in other fields with Egypt. A very good cooperation has already been established between the port of Koper and the port of Alexandria and the port of Damietta. We've had an event organized here to promote the suitableness of Port of Koper for logistics companies, for export companies importing into Europe through Port of Koper. We hope that we can build on that. Port of Koper has proven to be a very good entry point for Egyptian products specifically to the Central Europe, and I believe there is some room for progress there. How Port of Koper is unique compared to other ports in well, it's in Europe, the Mediterranean? Its geographic position is very suitable because beside the port of Trieste in Italy, which is like a couple of kilometers from Koper, it's the most northern port in the Adriatic. So there is an easy access to the Central Europe and even to the Eastern Europe from Port of Koper. In the last years, Port of Koper has developed very specific container and roll-on and roll-off facilities to facilitate the easy access for the ships coming from Egypt and from other areas. And in comparison to Trieste, it's, I would say, more modern. A lot has been invested into it. It's developed very well, so I think that's its basically advantage in comparison to others. Yeah. سألنا كمان ضيفتنا عن ربما العلاقات المصرية، العلاقات البينية المصرية السلوفينية، فقالت أنه العلاقات جيدة جدا، يعني على المستوى السياسي مثلا لم يحدث أي خلاف ما بين الدولتين. هناك شبه توافق فيما يتعلق بالمواقف الدبلوماسية بين الدولتين، وأنه كان في عدد كبير من الزيارات في الفترة الأخيرة. يعني رئيس سلوفينيا زار مصر في عام 2016. أيضا آخر الزيارات رفيعة المستوى كانت من وزير الخارجية السلوفيني في مارس الماضي، وهي بتتمنى أنه هذه العلاقات الجيدة على المستوى السياسي أنها تثمر في القريب العاجل عن علاقات أفضل وتعاون أفضل، خاصة فيما يتعلق بالتعاون الاقتصادي. بتقول يمكن أنه مصر بتنظر أنه تستقطب استثمارات من سلوفينيا إلى داخل مصر، ويمكن الجانب السلوفيني يعني بيتصور أنه سلوفينيا دولة صغيرة من حيث الحجم ومن حيث حجم الاستثمارات الخارجية لها، بأنها تخرج الكثير من الاستثمارات للدول الخارجية، ولكن يمكن أن يكون هناك أوجه تعاون أخرى فيما يتعلق بالجانب الاقتصادي بشكل كبير، وأيضا التعاون الثقافي والتعاون في المجال التعليم. قالت كمان الصداقة المصرية السلوفينية
يعني فيما يتعلق أيضا بالتفاهم، يعني الهدف أكثر هو التفاهم الشعبي، إيجاد التفاهم الشعبي ما بين الجانبين. شايفة إيه اللي ممكن يعني فيما يتعلق بالفعاليات اللي ممكن أن أنتم تقدموها عشان تقرب أكثر الشعبين، مش فقط مجرد الجالية اللي على علم بالثقافة السلوفينيا والثقافة المصرية؟ لا، ما هو احنا يعني لما عملنا مثلا حفلة الفولكلور دي، هي ما كانتش معمولة للجالية، هي كانت معمولة للشعب المصري نفسه يعني. والمعرض اللي احنا عملناه مؤخرا ده، حضرتك مش متخيلة قد ايه الناس كانت معجبة بالشغل ده. وكان في اطفال كتير يعني مهتمين جدا، لدرجة ان يعني كان في حد قعد وجرب، طفل صغير يعني حوالي معرفش 10 سنين او كده، وفضل يشتغل وكمل واتعلم، ويعني كانوا مهتمين جدا. وكان في مجموعة كبيرة من الناس كلها مهتمة جدا بالفن ده. فاحنا حاسين ان احنا عملنا حاجة زي كده، وبنفكر ان احنا في المستقبل نعمل العكس، يعني نروح احنا هناك ونوري حاجات لمصر كمان. كنا قبل كده برضو بعتنا ناس مهتمة باللاسيه وتعلموا شوية في المدرسة هناك. فبنحاول دايما نعمل أنشطة بهذا المعنى يعني. لأن احنا برضو عندنا مجهولات زي مثلا السجاد والنول والحاجات دي كلها ممكن تبقى فعلا معرض ظريف هناك يعني. لو في حاجة عايزة تاخديها من سلوفينيا وتخليها في مصر، وحاجة تاخديها من مصر وتخليها في سلوفينيا، هتكون ايه؟ عايزة اخد الشمس بتاعت مصر واجيب الخضار اللي هناك. طبعا احنا الجو عندنا جميل جدا والشمس هنا جميلة قوي، وهناك الخضار جميل قوي، بس بعتقد انه طبيعة الجو هي اللي بتسبب الخضار ده برضه، لانه يعني لازم يبقى فيه صعب برد الجمع ما ولازم بين يبقى فيه الاثنين طول مطر العام. ولازم بالظبط بالظبط. بس هي فعلا يعني ممكن احنا نروح نصيف هناك وهم يجوا يشتوا هنا يعني كده. أخيرا أيضا السيدة أندريا ناراكس, you have been here in Egypt for 1 year. How Yes. would you describe this year so far, and what places really you wanted to visit in Egypt, and is there any kind of places that you have on your agenda? Yes, well, yes, I've been here for a bit more than a year, and it's been a very exciting year, very tiring also, because Cairo is a very big and vibrant city, and the noise and the traffic and everything, it's a bit a lot when you come from Slovenia, which is, we said, is a rather quiet country. But it's also a beautiful country. Of course, I've already visited several places at the Red Sea. I've been to Luxor, and of course Alexandria is just a 2-hour drive away, so it's very accessible. I would love to go to Siva. I hear it's a beautiful place. I've been to Luxor. So, I mean, there is a lot of places and things to see. Of course, the pyramids, everybody who comes for a visit, we go to the Giza pyramids, we go to the Saqqara pyramids. I've been there like, I don't know, 15 times already, because it's such a magnificent thing to see. And of course, during my stay in Egypt, I will try to see as much as I can. Definitely, I have a few things on my list. Yeah. Great. سألناها كمان عن أبرز المناطق اللي زارتها في مصر، قالت إنها قعدت في مصر تقريبا عام أو أكثر من عام بقليل، والقاهرة يعني تعتبر مدينة حيوية جدا مقارنة بأي مدينة، أو حتى مقارنة بالعاصمة لوبليانا في سلوفينيا. دايما هي مزدحمة، ربما في صخب كبير مقارنة بالهدوء اللي موجود في سلوفينيا، لكن هي مدينة جميلة تستحق الزيارة. قالت إنه الأهرامات تحديدا، يعني خلال هذا العام زارت الأهرامات أكثر من 15 مرة تقريبا. قالت إنه كمان زارت البحر الأحمر، حرصت إنها تزور وتستمتع بجمال البحر الأحمر والمدن الصغيرة اللي موجودة فيه. زارت الأقصر، الإسكندرية. أما الدول أو المناطق اللي موجودة على الأجندة بتاعتها، هي يعني بتفكر إنها تزور سيوة قريبا، وسمعت على جمال هذه المنطقة وبتطمح يعني إنها تزورها قريبا. في النهاية أستاذه يعني سلوى حجازي، رئيس جمعية الصداقة المصرية السلوفينية، شكرا جزيلا على وجودكم معنا النهارده، وفتحتوا لنا يعني باب إلى حد ما أو نافذة على الثقافة السلوفينية. نورتونا النهارده. And also Mrs. Andrea Narkas,
نائب رئيس البعثة الدبلوماسية السلوفينيا بالقاهرة. Thank you very much for being with us Thank today. you for It was a having me. pleasure having you. Thank you very much. Thank you very much. مشاهدينا هنخرج لفاصل قصير وهنرجع لكم بدولة أخرى وحوار آخر، خليكم معنا.